صباح الخير يا دبدوب. صباح الخير يا قندس. تلعب معانا بالكورة يا دبدوب؟ ألعب معاكم. هي فين الكورة؟ بطوط جايبها وجاي هناك اهو. يا دبدوب. ازيك يا صديقي بطوط؟ يلا بينا نلعب. أنوب هناك اهو، البابا تاني نزل عليه يلعب معانا. يا أرنوب يا أرنوب، انا جاي في السريع اهو. انا جيت اسرع من البرق. يلا أنا هلعب أنا وبطوط، وأنت يا قندس العب مع أرنوب. يبقى احنا اللي هنكسبهم. انت يا جميل. وادي الشبكة اهي. حبة طا بالراس. وكسبناكوا أول نقطة، انتوا مش قدنا. بيو جميلة بالراس. بص دي كاكا. واحدة عالية بالرجل جامدة. عدت من فوقيا. يا واد يا أرنوب يا لعيب يا جامد، يلا معايا. أرنوب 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 أرنوب. بص شوف أرنوب بيعمل ايه. بص شوف أرنوب بيعمل. ما خلاص يا عم أرنوب، كده اتعادلنا 1-1. انت فرحان قوي كده ليه؟ علشان أنا لعيب وهكسبكم. عايزين نركز على دبدوب. ماشي يا بطوط. واحنا كمان عايزين نركز عشان نكسبهم يا أرنوب. أنا مركز والفورمة عالية قوي. خد دي يا بطوط. جبتها. بص دي. جبتها. بص دي بقى، بص دي بقى. سهلة وانا عاملها. هاي محدش يعرف يعملها ولا يقلدني ابدا. استنى يا أرنوب يا جميل، دي الكورة خرجت بره، مش هتتحسب. دي اللي ما تتحسبش يا دبدوب. هو انت علشان معرفتش تقلدني مش عاوز تحسبها؟ لا يا أرنوب، مش عاوزين غش، الكورة خرجت بره. ايوه خد بره مش محسوبة. طب خلاص يا أصدقائي خلاص. ماشي يلا هنمشيها المرة دي. خد دي يا دبدوب. سهلة يا أرنوب، بص هجيبها ازاي. واحدة بالراس. امشي دي يا نوب. ياه حلوة يا بطوط، لعبة حلوة وما فيهاش اي كلام. هاي عشان تعرف مين لعيب يا نوب. اولي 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 بطوطة بطوط بطوط. كده النتيجة 2 لينا 1 ليكم. عاوزين نركز يا بطوط عشان نكسبهم. ماشي انا جاهز. واحنا كمان يا أرنوب عايزين نركز عشان نكسبهم. انا مركز وان شاء الله هنكسبهم. واحدة بالله جامدة بقى. مش عليا انا مركز. ولا كمان خد دي يا قندس. ضحيتها. يا لهوي جات عطا. هوبا هوبا هوبا. جبتها. الحمد لله لحقتها بدالي. ياه حلوة يا قندس. هعمل ازاي يا بطوط؟ اولي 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 اولي. كفاية كده عشان أنا تعبت، يلا نستريح شوية. يا أصدقائنا يا حلوين، لو عجبكم الماتش دوسوا على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو عشان تشتركوا في القناة معانا، وكمان فعلوا الجرس علشان كل حدوتة بتنزل تشوفوها على طول. ويعملوا شير عشان كل اصحابكم يشوفوا المباراة على قناة حواديت والعاب. على قناة حواديت وألعاب.